الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وبعد. أخي المستمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أواسط القرن العشرين ولد إسحاق هلال مسيحة في مصر الكنانة، وهو يدين بالإسلام دين الفطرة التي فطر الله الناس عليها، وهي توحيد الله وتعظيمه. لكن والديه النصرانيين سرعان ما أطفأا جذوة الإيمان في قلب المولود الصغير. كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. كمثل البهيمة تنتج البهيمة، هل ترى فيها جدعاء؟ أي تولد سليمة غير مقطوعة الأذن. نشأ إسحاق على النصرانية يعبد المسيح من دون الله، وبدأ بدراسة العلوم الكهنوتية في مدارس الأحد ثم كلية اللاهوت في بيروت، حتى وصل إلى مرحلة الماجستير، وترقى في سلك الكهنوت من شماس إلى قسيس قبل أن ينال أرفع المناصب القيادية في الكنيسة. فقد أضحى راعيا لكنيسة المثال المسيحي ورئيسا فخريا لجمعية خلاص النفوس المصرية بأفريقيا وغرب آسيا. في باكورة حياته الكنسية قرأ إسحاق هلال التوراة، ورآها تنتقص الأنبياء وتنسب إليهم القبائح التي لا يفعلها إلا حثالة البشر، فهذا نبي تتهمه التوراة زورا بشرب الخمر، وذاك بالزنا، وثالث بعبادة الأصنام. فكان يتساءل: هل يمكن أن يكون الأنبياء كذلك؟ كيف تتهم التوراة الأنبياء بمثل هذه الرزايا؟ هل يرسل الله هؤلاء لإبلاغ رسالته لو كان ما تقوله التوراة حقا؟ إن أحدا من النصارى لا يرضى باتهام راعي كنيسته أو أسقف بلاده بمثل هذه القبائح، بل يرى نصارى الكاثوليك عصمة بابا الكنيسة كما قرره مجمع الفاتيكان الأول عام 1870 ميلادي. فهل يكون اختيار النصارى لقسوسهم وباباواتهم أفضل من اختيار الله لأنبيائه؟ لم لا يقبلون في قسوسهم القول الدنيء الذي يرضونه في أنبياء الله الكرام؟ وحاش عليهم صلوات ربي وسلامه أن يقعوا بهذه القبائح. أسئلة كثيرة انطلقت من أعماق فطرة إسحاق هلال، كانت تصرخ رافضة نسبة القبائح إلى أنبياء الله، أسئلة تبحث عن جواب ولا مجيب. لقد كان القس إسحاق معلما للناس في الكنيسة، يعلمهم وهو يتلوى باحثا عن من يجيب على أسئلة الفطرة التي لا يفارق طيفها ناظريه. ولم تفلح في كبحها وطمسها الأموال الطائلة التي أغدقت عليه لشراء شكوكه وتساؤلاته التي أقضت مضاجع رجال الكنيسة حوله. في عام 1979 بدأ القس إسحاق هلال إطروحته للماجستير في الكلية الإكليريكية في القاهرة، فغلبته الموضوعية البحثية، وتوصل ببحثه إلى دلالة النصوص الإنجيلية على البشارة بنبي قادم يسميه المسيح بيركروتس أو الفارقليط، وهي كلمة يونانية تعني الذي له حمد كثير. لقد رأى شهادة واضحة بنبوة النبي صلى الله عليه وسلم فيما نسبه إنجيل يوحنا إلى المسيح عليه السلام، حيث يقول: قد ملأ الحزن قلوبكم، لكني أقول لكم إنه خير لكم أن أنطلق، لأنه إن لم أنطلق لا يأتيكم الفارقليط، وفي اليوناني لا يأتيكم بيركلوتس، ولكن إن ذهبت أرسله إليكم. لقد دفع القس إسحاق هلال ثمن موضوعيته وحياديته العلمية، فرفضت رسالته بعد 4 سنوات من الجهد والمثابرة، واتهم بالخبل والجنون، نفس الفرية التي ما فتي أهل الضلال يسمون بها دعاة الحق في كل عصر ومصر. تشابهت قلوبهم، كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون، أتواصوا به؟ بل هم قوم طاغون.
صعد القس إسحاق إلى الحافلة بثيابه الكنسية يوم لا ينساه أبدا. إنه اليوم 6 من الشهر 8 من عام 1978. فقد صعد إلى الحافلة صبي صغير يبيع كتبا إسلامية. امتدت يد القس لتشتري جزء عما وكتابا آخر، غلبا عليه ليلته فلم يقدر على مغالبة فضوله للقراءة فيهما. استوقفه في القرآن آيات واضحات تنقض أركان عقيدته وتهز أعماق وجدانه. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كيف يكون المسيح إلها وهو مولود من امرأة؟ كيف يؤمن بألوهيته وهو المحتاج إلى الطعام والشراب، بينما الله صمد يقضي حوائج خلقه ولا يحتاج إلى أحد أو شيء؟ كيف يقول بألوهية المسيح ومساواته لله الذي لم يكن له كفوا أو ولد؟ لقد كانت سورة الإخلاص المشعل الثاني في حياة القس إسحاق هلال بعد نداء الفطرة وأسئلتها التي سببت له الكثير من المشاكل داخل الكنيسة. خلال عمله في الكنيسة رفض ضميره الفطري ما يسمى بالاعتراف الكنسي، حيث يعترف المذنب بين يدي القس بذنبه فيمنحه القس براءة من الذنب وغفرانا له. كان يتساءل: كيف أغفر للآخرين وأنا أحتاج إلى من يغفر لي؟ هل الجنة رخيصة إلى الحد الذي يستطيع كاهن في كنيسة ما أن يمنحها لمن يشاء؟ أسئلة أرقته ولم يغيبها عن عقله ما كان يتعاطاه من مسكرات وخمر زادت شقاءه فوق شقاء. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. أسئلته الكثيرة التي أعيا الكنيسة جوابها قادته هذه المرة إلى السجن الكنسي في دير ماري مينا بوادي النطرون، حيث قضى في ذله 100 يوم عانى فيها الكثير من صنوف الضرب وأشكال الإهانة. ثم أسلم إلى كبير الرهبان في الدير ليناصحه ويعيده إلى جادة الصواب الذي تعتقده الكنيسة. لكن الراهب الكبير كلمه بكلام غريب لم يعتد سماعه في الكنيسة من قبل. لقد قال له: يا بني اصبر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا، إن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا. يا بني استعن بالكتمان. لم يفهم القس إسحاق سر غرابة هذا المنطق وتلك الكلمات إلا حين دخل على كبير الرهبان في خلوته فجأة ليكتشف أمرا مزلزلا، فقد وجده متخفيا يصلي بصلاة المسلمين، واعترف له كبير الرهبان بأنه مسلم يكتم إسلامه منذ 23 سنة، يؤنسه في وحشته القرآن وما يعمر قلبه من إيمان. أفرج عن القس إسحاق هلال ورجع إلى كنيسته ليفهم الناس ما عجز هو عن فهمه. رجع وهو يحمل في قلبه 3 مشاعل توقظ نداء الفطرة في أعماقه: سورة الإخلاص، وعقدة كرسي الاعتراف، وطيف كبير الرهبان وهو يصلي بصلاة المسلمين. انتدبته الكنيسة في رحلة تبشيرية إلى السودان في أواخر عام 1979 ميلادي، وزع فيها الأموال الطائلة على فقراء من فقراء المسلمين. أعلنوا بين يديه انتقالهم إلى النصرانية رجاء أن يحصلوا منه على مال يقوت أبناءهم ويكسي عريهم ويكون ثمنا لدوائهم. ثم استقل معهم باخرة تحملهم إلى مصر ليستكملوا فيها تعلم دينهم الجديد. في الكابينة 14 للباخرة مارينا يقيم المتنصر الجديد عبد المسيح، وكان اسمه من قبل محمد آدم. دخل عليه القس إسحاق فوجده يصلي بصلاة المسلمين. يا هذا، كيف تصلي بصلاتهم؟ ألم تترك دينهم؟ ألم تأخذ مني بالأمس المال الوفير ثمنا لمعتقدك القديم؟ بثبات يزلزل الجبال أجاب عبد المسيح، أو إن شئت فقل أجاب محمد آدم: لقد بعت لكم جسدي بأموالكم،
أما قلبي وروحي وعقلي فملك لله الواحد القهار، لا أبيعهم بكنوز الدنيا، وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. موقف أذهل القس الذي ما زال متشككا من صحة إيمانه. ثبات محمد آدم قلب الأمور رأسا على عقب، فتحول الصيد إلى صياد، وغدا الصياد صيدا للحقيقة التي ترددت زمانا في خلجاته، فرجع إلى مصر ليعلن إسلامه الذي كلفه التنازل عن كل ما يملكه من مدخرات بنكية وعقارات وأموال، دفعها جميعا ليظفر بالإسلام وبطمأنينة القلب المنشرح بالإيمان، القلب الذي عانى كثيرا من ظلمة الباطل وضيقته، وليخط فصلا جديدا في التضحية في سبيل الدين والعقيدة. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله، والله رؤوف بالعباد. ربح البيع أبا يحيى. كلمات بشر بها النبي صلى الله عليه وسلم صهيبا الرومي حين آثر الآخرة على الدنيا، وتخلى عن أمواله في مكة المكرمة، وهاجر إلى المدينة المنورة ليفوز بالإسلام والروض والرضوان، فهنيئا له بيعه، وكذلك هنيئا لمن مشى على غرزه، فالجنة حفت بالمكاره، من خاف أدلج، ومن أدلج بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة، والإسلام طريق الجنة، وفي سبيله يرخص المؤمن الدنيا وما عليها. لم يكن تخلي المسلم الجديد إسحاق بن هلال عن أمواله للكنيسة آخر ابتلاء تعرض له، فقد تعرض ل3 محاولات للاغتيال من قبل أقاربه، كادت إحداها أن تودي بحياته لولا أن الله سلم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب. لكن البلاء الأكبر الذي واجه إسحاق كان إحراق والديه لنفسيهما احتجاجا على تحرر ابنيهما من عبادة المسيح وتوجهه إلى عبادة رب المسيح. ولا ريب أنه كان محبا لوالديه وحريصا على استبقاء حياتهما، لكن محبته للإسلام أعظم، ويقينه بالحق الذي انشرح به صدره أكبر. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. إلى لقاء يتجدد بإذن الله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.